Salut شباب, نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لا ديفيرونسيابيليتي ديال هاد لا فونكسيون ديفيني بار x carré y sur la somme ديال x carré plus y carré الا كان x y ديفيرون 0 0. l'image ديال 0 0 هي 0. قال لك اسكو f est différenciable en 0 0. اول حاجه غادي نشوف لا كونتينيتي لان عندنا f est différenciable implique que f est continu. عندنا f est diff implique f est continu. Ou il est quand f n'est pas continu, alors f n'est pas différenciable. Donc, on vérifie la continuité. On désolve les coordonnées polaires. On dit x, on a r cos θ, ou y, r sinus θ, quel que soit θ appartient à r. On dit f de x, y, et f r cosinus θ, r sinus θ. أجيني هي نخدم عليها بلا فالور أبسولو r 3 cos carré θ sinus θ على r carré. الماجوري الكوس والسين بواحد inférieur à r وهذه tend vers 0 lorsque r tend vers 0. Et par conséquent, f est continu en 0 0. ونقدروا نبينوها ديريكتومون نبينوها راه لي بشيتسيان هذه راه واحد الفونكسيون لي يونيفورمومون كونتينيو ماشي تا كونتينيو. عندنا x moins y le tout au carré راه supérieur à 0 يعني x carré plus y carré وهي اللي غنابليكي هنايا. عندي x fois y inférieur à 1 demi x carré plus y carré. نضرب هنايا في x ونهبط هذا هنايا. المهم نمشيو شويه علينا ماشي مشكل. تجيني هنايا هي x carré y على x carré plus y carré inférieur à 1 demi x. وهذه تكون inférieur à 1 demi x. نزيد ليها واحد الكونتيتي بوزيتيف. هذه inférieur à 1 demi x plus y. وهذه إلا لاحظتو راه هي لا نورم A. وهذه هي f de x y moins f ديال 0 0 لأنها هي 0. Donc f est l'épichétienne. Donc f est continu. Il est quand ليبشيتسيان راها كونتينيو لان هاد ليبشيتسيان هي واحد الكاتيجوري ديال لي فونكسيون جات ما بين الكونتينيويتي جات ما بين لي فونكسيون كونتينيو و لي فونكسيون ديفيرونسيابل. ليبشيتسيان جات ما بين هنايا كاين لي فونكسيون كونتينيو هنايا كاين لي فونكسيون ديفيرونسيابل وهنايا كاين لي فونكسيون ليبشيتسيان. هذه واحد لا ميثود وحده اخرى. هذه الميثود الاولى باش نبينوا الكونتينيتي والميثود الثانيه. الميثود لا بلو سامبل اللي كتخرجك ديما سهله هي الكوردوني بولار. غتعوض اكس ار كوس ثيتا ار سينوس ثيتا غادي تماجوري. وهذه واحد لا ميثود الثانيه اللي بينتها لي بشيتسيان راها يونيفورمومون كونتينيو اي بار كونسيكون راها كونتينيو. دابا قال لك اسكو f est différenciable en 0 0. غادي ندير واحد الشرافين في ليسباس R2 باش نبينو بان f est différenciable في واحد البوان
x0 y0 كنبينو بأن f de x0 plus h égale à f de x0 plus h plus petit o ديال hk. هذه هي f de x0 plus h y0 plus k f de x0 y0. هنايا h راه هو كوبل لانني خدام في r2. هادشي راه ديجا هضرنا عليه ودرنا الرابيل. دونك هنايا باش نبين انا لا ديفيرونسيابيليتي في البوان 00 باش نقص عليا هاد الحساب هذا غادي نعوض x0 في البوان 00. هنايا تبقى عندي f د hk ايكال f د 00 بلس h بلس k. دونك خصني نبين بان اف ديال اش كا موان اف د 00 موان اش فوا لا ديريفي بارسيال في البوان 0 sur la norme de hk tend vers 0 lorsque hk tend vers 0. وباش نبين هاد ليكسبرسيون هادي عندي ليماج ديال 00 راه كاينه اف ديال اش كا نعوض اكس ايكغيك اش كا خصني لا ديريفي بارسيال بارابور لاكس في بوان 00 و بارابور لايكغيك في البوان 00. غادي نحسبهم دابا. لا ديريفي بارسيال بارابور لاكس في بوان 00 هي ليميت كنديريفي بارابور لاكس دونك اكس طون فير 0 تنديريفي بارابور لاكس ايكغيك ما كاينش دونك كنعطيه 0 هنايا في البوان 0 0 sur x هي الليميت لوسكو x طون فير 0. f ديال x0 هي 0 موان 0 هي 0 sur x égal à 0. La dérivée partielle par rapport à y في البوان 0 0 هي la limite lorsque y tend vers 0 ديال f 0 y moins f 0 0 sur 0 sur y pardon هي ليميت غادي نعوض 0 y هي 0 موان 0 0 على y هي 0. دونك لا ديريفي بارسيال بارابور x في بوان 0 0 لقيتها هي 0 وهذه هي 0 حتى هي. دونك هادو ما يبقاوش عندي وليماج ديال 0 0 حتى هي ايكال 0. دونك باش نبين لا ديفيرونسيابيليتي خصني نبين هاد الليميت هادي ايكال ا 0. اش كاري فوا كا على هنايا نخدم بلا نورم 2 باش كنسامبليفي ديما لان كتجيني سهله حيت هنايا عندي اش كاري بلس كا كاري على بويسونس 3 sur 2. غادي نحسب هاد الليميت هادي غادي نستعمل لي كوردوني بولير ونشوف واش ايكال ا 0. واخا ندوزو الدراري لي كوردوني بولير اش غادي نعوضها ب ار كوس تيتا ك ب ار سينوس تيتا و نانجيكتيو ليكسبرسيون ديالهم تما غادي تولي اش ك طون فير 0 هي ليميت لوسكو ار طون فير 0 R3 cos carré θ sur sinus θ على R3. أنا تمشي R3 على R3 غادي تبقى ليا cos carré θ sinus θ وهنايا راه كيلكو سوا θ appartient ل R. وهاد لا ليميت نيكزيست با علاش؟ لأن عندنا لونيسيتي ديال لا ليميت. هنايا كنلاحظ إلا خديت غا دو فالور ديال θ
il a dit par exemple θ égale à 0 ou θ égale à pi sur 4 غنحسبوها والله ما عارف انا الكوس ديال 0 السينوس خاصني تندير الساكل الكوس ديال 0 هو 1 دونك هنايا تجينا 0 ليميت فو 0 وفي بي سور 4 غادي تجينا راسين دو 2 سور 2 وكاري هي 2 على 4 نضربها في الراسين ديال 2 سور 2 هي تجينا راسين ديال 2 المهم لقينا بوغ دو فالور ديال تيتا دو ليميت ديفيرونت هنايا من كتلقى الليميت ديبون لتيتا او كيلكو سوا تيتا باسيونت لار دونك لا ليميت نيكزيست با حيت حنايا باش تكون هادي ديفيرونسيال خصنا نبينوها طون فير زيرو راه درنا الفرق باش دوزنا داك التخربيق كامل على اليسار وباش قسمنا خصنا نبينو هاديك كتساوي بوتي طون داكشي علاش درنا هاد ليكسبريسيون هادي كنديرو اف دي اكس 0 بلس اش موان اف دي اكس 0 موان ال اش تساوي بوتي طون ديال اش يعني خصني هادي ومن نقسم على اش هادي باش تكون بوتي طون خصني هادي ونقسمها على بوتي طاش تكون كتمشي للزيرو ليميت لا ديفينيسيون ديال بوتي طون وني عندي لا ليميت نيكزيست با راه لقيت دو ليميت ديفيرونت et par conséquent la fonction n'est pas différenciable en 0 0 اللي واحد لا كيسيون الا قال لك est-ce que f est de classe C1 المهم حنايا راه لقينا لا ديريفي بارسيال البوان 0 0 ايكال ا 0 واش نظركم الدراري هادي تشدوا ليكسبرسيون وديريفيو وتبينوا لا كونتينيتي ديالها ولا بلاش هنايا تو سامبلومون من لقينا لا فونكسيون ني با ديفيرونسيابل في بوان 0 0 راها ماشي د كلاس سي 1 لا فونكسيون ني با دو كلاس سي 1 علاش حيت عندنا l'implication الا كانت f est de classe C1 implique que f est différenciable ou elle implique que f est continu. عندنا P implique Q هذه راه l'équivalence ديالها هي non Q implique non P. النيغاسيون ديال هذه هي f n'est pas différenciable implique que f n'est pas de classe C1. وهادشي اللي عندنا لا فونكسيون f n'est pas différenciable في البوان 0 0 راه implique que f n'est pas de classe C1. Donc f n'est pas de classe C1. وني هاد ليكزامبل هذا ورينا واحد لا فونكسيون اللي هي كونتينيو عندنا f est continu ولكن راه ماشي ديفيرونسيابل انا غير واحد الملاحظه لا ليميت نيكزيست با نديرو نادمي اف نادمي با د ليميت حسن لان تلقاو دو ليميت ديفيرون نيكزيست با تنقولوها في لانفيني ولا شي تخربيق المهم ماشي مشكل لا ليميت نادمي با المهم الميساج وصل لا فونكسيون ني با ديفيرونسيابل في البوان 0 0